أحبة المشاهدين، طبعا اليوم احنا متواجدين يم البيت أبو كرار. طبعا أبو كرار مثل ما رجال مريض ومقعد هو بالعلم، والمعيل الوحيد لهاي العائلة هي أم كرار، فحالتهم كلش تعبانة. تعال مصورنا خلينا نشوفهم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك ام كرار؟ الحمد لله. شلون الصحة؟ والله على الله. سمعنا بأنه أنت المعيل الوحيد هنا بهاي العائلة. اي والله، انا اشتغل بمدرسة، والمدرسة يعني لا اشتغل بيها، يعني لا راتب ولا موظفة، مجرد هم يعني يعطوني، الناس يساعدوني. زين، أبو كرار ما يساعدك، ما يشتغل؟ ابو كرار كان عماله، بس هو تعب ومريض حاليا، وهالشوف بعينك. أبو كرار، من شنو تشكي؟ والله شوي عندي الصدفية، يعني ماكلة جسمي، التهابات المجاري البولية، اي والله، يعني سمعة شوية. يعني حسبة المقعد، يعني حتى شغل ما تقدر تشتغل؟ والله هالعمال هل اقدر عليه، بس مو دائمي. زين، شو تحب توجه رسالة للناس الخيرة؟ والله اللي قلت فيه انا هذا، يعني ارجو اناشد الناس الخيرة الطيبين ينظرون الى حالي، يعني ولهم كل الاجر والثواب يعني. إن شاء الله ما راح يقصرون وياك. ان شاء الله، ان شاء الله. زين ام كرار، احكي لنا انت شلون يعني قادرة، كم نفر عندكم؟ احنا كنا بالبيت ست نفرات. وانت قايمة بواجب هاي الست نفرات كلها؟ انا قايمة بالواجب، لان الزلمة لا حول ولا قوة. ايش قد يعطونك بالمدرسة؟ هو يعني مرات من يقبضون 10، 5، حسب كل واحد، كل نفر. يعني مو راتب هو؟ لا، مو راتب عندي، بس هم الناس يعطوني من جيوبهم، خطية من يقبضون هم يعطوني. يعني شو تحبين توصلين رسالة للناس الخيرة؟ والله أحب الناس الخيرة، يعني هم ينظرون بأمرنا، يساعدونا، لأن إحنا لا راتب لا من الموظفين ولا عندنا تقاعد، يعني إحنا ناس مثل ما يقول إحنا نشتغل نجيب اللقمة، نجيب العلاقة. نجيب. زين، ايش قد صار لكم قاعدين هنا؟ صارنا 7 سنين صارنا قاعدين هنا. يعني انتم 7 سنين على هاي الحالة؟ اي، هاي من زمان احنا هيجي. الناس الخيرة مثلكم تساعدنا وتعطينا، تودينا فلوس لو تودينا مسواق هيجي، وباقين يعني على الناس الخيرة اللي ترحم بينا، ناس تعرفنا اكو ترحم بينا، تعطينا، تساعد. لا حول ولا قوة إلا بالله. إيه. أم كرار، احنا راح نقدم لك اللي نقدر عليه من خلال كادرنا. يعطيك العافية ان شاء الله. وما يكون خاطرك إلا طيب. بعد الله. وإن شاء الله الناس الخيرة هم ما راح تقصر وياك. ان شاء الله. واحنا تشوفون احنا شفتونا على حقيقتنا وما ضمينا عليكم شيء، يعني مثل ما يقول اني انت فوقاي وانت جواي، عرفتوا بالحالة مالتنا شو نسوي. أبو كرار، حاليا أنت قاعد؟ والله حاليا قاعد، صار فترة من ما قبل الزيارة ولا اي والله. يعني ماكو شغل؟ ماكو. يعني لازم أنت تعين ام كرار منا منا، شوف لك فرد شغلة، فرد موضوع يعني. ان شاء الله، ان شاء الله. على الأقل تلهي نفسك بيه. اي، انا هم اقول جاي دور. ان شاء الله الناس ما راح تقصر وياكم، الناس الطيبه والخيره، واحنا اللي نقدر عليه وياكم، وما يكون خواطركم الا طيب. والديك، يعطيك العافية والستر. الله يسلمك. يستر عليكم. شكراً لكم. آخرة. اشكرك. اذا احبتي المشاهدين، انتم شفتوا حاله ام كرار وابو كرار شلون يعانون من 7 سنوات، والاف الحالات مثل ابو كرار وام كرار. فيا ريت من الناس الخيره، من الناس الطيبه، بانه ما تقصر ويا هيك حالات، واحنا ان شاء الله هم دائما واقفين بجانب الفقير وجانب المحتاج، واحنا منا وهيك على ابواب رمضان، فلازم نكون واقفين بجانب المتعففين والايتام. خصوصا مثل هيج حالات يعني وجاي تشوفون انتم.